عندي في المقادير. كتجي هاد المروزيه كتجي غزاله وكتصبر مده طويلة وبسيطة بزاف، ما فيهاش المكونات بزاف، بسيطة عادية. المهم عندي في المقادير ديالها، عندي في التوابل بعدا. اولا عندي راس الحانوت ديال المروزيه، سكينجبير والقرفه، ديروا فيها حتى القرفه عواد، معلقه ديال البزار والخرقوم البلدي. هادو بالنسبة للتوابل. عندي معلقه ديال السمن والزعفران شعره راه درتو في الماء باش به غادي نخلط التوابل، وواحد 5 الفصوص ديال الثوم محكوكين. واللحم ديالنا كاين هنايا كلها واش كيفضل يدير. انا راني درت من العنقره ودرت من السلسول، وكلها وشنو تيبغي يفضل. راه كاين اللي كيدير ديك.